السلام عليكم، كي دايرين؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كيف ما كتشوفوا جيت لكم هنايا واحد الفكرة ديال العشاء هكا اللي خفيف او غداء، يعني خفيف ظريف. نتمنى تجربوه وتردوا عليا. خديت هنايا واحد جوج بصلات اللي الحجم ديالهم متوسط، شلطتهم، من بعد زدت هكا شوية ديال الزيت، خطيط ديال الزيت. هنا بغيتو يعني ديروا بالزبده فراه كيبقى لكم، بغيتو ديروا بالزبده يعني داكشي اختياري، او اللي كيطيب بزيت العود يطيب بزيت العود. خديت هنايا الملح شوية هكا، واحد المعلقة ديال الملح ممسوحة، كيبقى الملح اذواق يعني حسب الذوق. خديت هنايا واحد المعلقة ديال الخرقوم. صافي غادي نحطوهم على بوطه اللي تكون مهيله، نحطو داك المكونات ديالنا حتى يتشحروا مع بعضياتهم. ضروري ان كل مكون نزيدوه نشحروه مزيان، هذه هي فين كيكون البنه. صافي هنايا غادي خديت هنايا واحد الحبة ديال الفلفله خضراء. هنايا كانت عندك فلفله الوان فيمكن لك دير يعني حمراء او صفراء، اللون اللي بغيتي. بغيتي ديري هكا مزيج بيناتهم فيمكن لك ايضا. هنايا صافي خديتها، صافي غادي قطعتها هكا حتى هي مربعات اللي يكونوا صغارين، زدتها مع ديك البصله ديالي. كما كتشوفوا هنايا خديت هنايا صدر ديال الدجاج. هنايا بغيتي ديريها بالدجاج، بغيتي ديريها ب la dinde، بغيتي كذلك ديريها بالكفته ولا الطون، راه كيجي رائع. بغيتي تحتفظي بداك الخليط هكذاك وديري عليه البيض في الاخير، راه كيجي حتى هو زوين. كما كتشوفوا هنايا خديت ديك الدجاج قطعته مربعات، حطيته مع ديك المكونات ديالي حتى هو يتشحر معاهم. زدت هنايا شوية واحد المعلقة ديال سكينجبير. كيف ما كتعرفوا ان سكينجبير يعني كيتواتى مع المذاق ديال الدجاج. هنايا خديت واحد المطيشه اللي هذه الحجم ديالها كبير، كانت عندك مطيشه اللي صغيرة يمكن لك ديري جوج. قشرتها وقطعتها حتى هي المربعات. من الاحسن انك تقطعيها على انك تحكيها. كما كتشوفوا حتى هي غنضيفوها ملي كنزيدو نحركوها مع ديك المكونات ديالنا. صافي نخليهم حتى يتشحروا مزيان. هنايا خديت واحد المعلقة ديال التحميره، كما كتشوفوا. من بعد خديت هنايا واحد المعلقة ديال الهريسه. بغيتي ديري هنايا حبه كحلة او الابزار يمكن ليك، بس ديري ديك الهريسه اللي كتكون هكا غبرة، او بغيتي تستغني عليها فتقدري تستغني عليها. يعني كان عندك وليدات ولا ما كتعجبكش الحار يمكن لك ما ديريهاش كاع. خديت هنايا واحد شوية ديال من القزبر ومعدنوس، قطعتهم وزدتهم، كيعطيو واحد البنه اللي زوينة. كانوا عندك اشجار منسمه ديريهم كيجيو حتى هما زوينين. كما كتشوفوا صافي هنايا راها طابت لي. هنايا زدت شوية ديال الفروماج هكا من الفوق. صافي هذه هي الوصفة ديالنا، نتمنى تنال الاعجاب ديالكم.